من المعروف أن صلاحية العطور تبقى لمدة 6 شهور، ولكن ماذا إذا أردت أن تستمر هذه الصلاحية لمدة أطول؟ هناك عطور تبقى لمدة سنوات محافظة على صلاحيتها. هذه الزجاجة صلاحيتها 6 شهور، ثم تبدأ الرائحة في التحول، ربما إلى الأسوأ وربما إلى الأفضل حسب نوع الزيوت وشعبيتها. والحفاظ على الزيوت العطرية لمدة أكثر من 6 أشهر وربما لمدة سنوات، يمكن استخدام عبوات ألمنيوم سيلفر مثل هذه الكنزات أو العبوات الألمنيوم متعددة الأشكال. هم 4 أنواع: عبوات بسعة 1 كيلو جرام، عبوات سعة 750 مللي أو كيلو إلا ربع، عبوات نصف كيلو، عبوات ربع كيلو، عبوات 125 جرام، 8 كيلو. هذه العبوات هي كيلو، 3/4 كيلو، نص كيلو، ربع كيلو، 8 كيلو. هذه العبوات هي التي تحافظ على الزيوت العطرية، فهي مغلقة جيدا بسدادة أولى وسجادة ثانية. هذا هو الغطاء العبوة. أول غطاء، ثاني غطاء، لماذا هذه العبوات خاصة؟ هذه العبوات هي قوية من الألمنيوم، إذا وقعت من على الرف لا تكسر. هذه العبوات تحافظ على الزيوت جيدا. هذه العبوات مظلمة من الداخل، وهذا يعد أمرا هاما بالنسبة للعطور، حيث أنها تساعد على تعتيق العطر وعدم تعوده أو تعرضه للشمس أو للغبار أو للضوء. هذه العبوات هي التي تستطيع بها فقط الحفاظ على العطور، ومن خلالها يمكن تعطير العطر، وهي أداة هامة من أدوات حفظ العطور وأدوات تعتيق العطر. هذه العبوات مصنوعة خصيصا للزيوت العطرية، والتي تعد من أهم أدوات الحفاظ على العطر. أنصح بها دائما في حفظ الزيوت العطرية، وعدم استخدام
العبوات الزجاجية لأنها تكون معرضة للضوء وتكون سهلة الكسر ولا تعمل على التعطيل، بينما العبوات الزجاجية تستخدم فقط في العرض. لكن هذه العبوات هي الأفضل على الإطلاق في حفظ الزيوت العطرية، وهي التي تأتي من المصنع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.